انا باني الجمهور كان ديما معايا وديما مع يوسف. ماشي الجمهور اللي دار غلط في le cas يوسف. انا باني surtout الصحفيين. Alors ماشي باش نضرب فيكم انتوما. ماشي كلهم. لا، ماشي كلهم. على هادشي كاينين شي وحدين غيتعلموا. كنعقل انا في Séville ملي درت واحد التصريح على واحد صحفي اسبانيولي اللي هضر لي على يوسف، وقلت حنا المغاربة اللي غنعاونوا يوسف وانا غندي ال coupe du monde. وشي صحفيين خرجوا قالوا كيفاش هو غيقول هذا خصو يجي. الحمد لله، نتوما كديروا الخدمة ديالي، انا كندير الخدمة ديالي. الحمد لله ما كنسمعش كلشي، كنمشي في la concentration. انا كنت كنامن بيوسف من الاول، parce que غنعاودها، واحد الولد اللي كيلعب في Séville، كنعاودها، كيلعب في FC Séville ودوز مدربين كبارين، c'est pas du hasard، ça veut dire عنده des qualités. Alors bien sûr في المغرب ما عندوش ديك ال profil ديال l'attaquant اللي كيحلموا المغاربه، كيبغيو هذا اللي تكنيك، اللي كيبيد واحد، اللي كيدير، اللي كيطلع ثلاثة مرات في السماء على والو. يوسف c'est un profil européen، كيخدم على الفرقه، كيتقاتل، عنده des qualités athlétiques extraordinaires. وملي عندك واحد profil بحال يوسف ما تقدرش ما ديش coupe du monde. بحال اللي قلت بعدا في 26، من بعد واش غيبدا الماتش ولا ما غاديش يبدا الماتش، هذه خدمة ديالي. والحمد لله ما خيبنيش، هو رد لي في ال terrain. وبحال اللي قلت له خصك ترجع ال terrain وتبين في ال terrain، وخا الصحفيين ولا الجمهور ما يقبلوكش، انت غترد لهم في ال terrain، وخصك تفرح ملي كيديروا لك ديك pression باش ترد لهم. وفي الاخر هو يمكن le meilleur buteur ديال l'histoire في coupe du monde، ماركا في اي compétition، coupe d'Afrique، coupe du monde. donc كيبان لي ملي بين في ال terrain، ملي عنده بلاصة في المنتخب. الحق اللي ما بغيتش نهزها بحال اللي واش شفتو كان عندي الصح ولا يوسف. لا لا، بالعكس، كاملين كنديروا غلط. انا الاول يمكن كنت كندير غلط. اللي مهم هو يوسف فرح الشعب المغربي وحتى الاضافة للمغرب. داري لعبت فيها يمكن 7 سنين في هذا المنتخب، عندي peut-être 50 sélections. كان عندي مدربين كبارين، دوزت مع كويلو، مع الزكي، مع فخير، مع تروسي، رجعت مع لومير. دوزت بزاف ديال les générations، génération ديال 98، ديال 2004، موراها ديال بوسوفه وديال الحمداوي والحمادي ملي ساليت. donc كنعرف la mentalité ديالهم. كنعرف دوزت adjoint مع رشيد الطوسي اللي حتى لي واحد اضافه، حتى هو حتى لي القيمه، هو اللي حتى لي la chance ندخل في التدريب. وفحال اللي قلت دربت في المغرب في البطوله، donc حطيت لي واحد aussi l'expérience على la mentalité ديال اللاعب محلي ولاعب ديال برا. donc يمكن هادشي كلشي، هاد الميلشيك بحال اللي كنقول، عاونتني في هاد 3 شهور ولا 4 شهور باش نعرف نربح الوقت على la mentalité ديال اللاعب ديال المنتخب. الجمهور حتى انا واحد اضافه كبيرة بعدا في قطر، بحال اللي كنلعبوا في الدار، بحال اللي كنلعبوا في d'honneur. الناس جاو سندونا، فهموا، فحال هما حسوا ملي الدراري باغيين يتقاتلوا، باغيين يحطوا شي حاجه. donc ديك l'énergie بحال حنا حسنا بلي الجمهور معنا، والجمهور حاس بلي هاد الدراري باغيين يتقاتلوا. donc بحال اللي تجمعنا في التوقيت، surtout يمكن مور ماتش ديال بلجيكا حطيتنا واحد الثقة اللي كبيرة. هنا شميت ملي ال groupe تبدل ال mindset ديالو، بحال اللي تاقوا، قالوا صافي نقدروا نديروا شي حاجه. بالحق انا ما ماشي انا عمري مع الجمهور ديما كان عندي واحد ديك العلاقة اللي كيتيقوا ملي كنهضر كنهضر بنيتي. وفحال اللي كنقول، ملي ما كتكذبش، ملي كتقول لي عندك في القلب ديالك، الناس كيحسوا بها، وحسوا ملي انا باغي نموت معاهم وتا اللاعبه. donc ملي حسوا بها، l'énergie كانت positive. بحال اللي كنقول، منين l'énergie كتكون positive، الكره كتضرب poteau كتخرج. وهذه اللي طرات في هاد la compétition، كانت ديك الروح اللي يمكن حتى l'adversaire حس بها. حتى اسبانيوليين ملي كنا واخا عيينا في les prolongations وهما كيدفعوا باش يربحونا، بحال اللي تجمعنا كاملين. وبحال اللي كنقول، ماشي غير la victoire ديال اللاعبه، la victoire ديال الشعب وديال اللاعبه وديال المغرب كامل. شوف، دينا une compétition ب 7 ماتش. بحال اللي كنقول، كان 4 équipes اللي كيلعبوا 7 ماتش في المونديال. وغنعاودها، اللي دوزنا ربحنا الوقت وربحنا بزاف د l'expérience، parce que normalement بحال اللي قلت في هاد la compétition بحال اللي درنا deux coupes du monde و la troisième لعبنا match، parce que ولا مشيتي بعيد، في 2018 لعبنا 3 ماتش، في 98 لعبنا 3 ماتش، هي 6 ماتش. ولا مشيتي حتى ل 94، ça veut dire من 94 ماتش الاخر كي كنا لعبنا مع بلجيكا ولا مع هولندا باش تلعب 7 ماتش. ما عندناش هاد l'expérience ندوزو 7 matchs. donc c'est normal كانوا les blessures، كانوا la fatigue mentale، parce que حطينا ال maximum. وحتى le parcours ديالنا ما سهلناش، لعبنا que des grands matchs. ما on n'a pas eu de parcours facile. ملي كتشوف الغانا في 2010 لعبوا الامريكان في les poules، كانوا لعبوا des équipes اللي à leur portée. حنا لعبنا كرواتيا، بلجيكا، من بعد كندا، احسن فرقه في l'Afrique du Nord، من بعد لعبنا l'Espagne، البرتغال، وسالينا بفرنسا وسالينا بكرواتيا. À un moment donné, le rythme ou l'intensité كانت يمكن بزاف لينا et c'est normal، حتى حنا كنتعلموا، mais je pense qu'il y a pas de regret à avoir sur le plan athlétique, sur les choix. درنا اللي علينا، غنتعلموا من هذا الشيء. اللي مهم هي عشنا واحد l'expérience اللي غتعاوننا. لا، ال message ساهل، اي ماتش عنده l'histoire ديالو في الحياه، وهي هذه. حنا الماتش ديال كرواتيا ماشي ديال بلجيكا، ديال كندا ماشي ديال بلجيكا. ماتش كرواتيا كان خصنا نبقاو بالروح، ماتش بلجيكا كان خصنا نربحوا، ماتش كندا كان خصنا نربحوا باش نكونوا الاولين ولا التعادل. ومن بعد وصلنا l'Espagne، الماتش خصك اما غتربح وغدوز، اما غتخسر وغتدخل الدار. donc اي ماتش عنده le profil ديالو، واي mi-temps حتى هي. شفتي مع فرنسا كيفاش بدينا الماتش، كيفاش بدينا ال deuxième mi-temps. اللي مهم هي la stratégie ديالنا تكون ديما la même، الفكرة ديالنا هي la même، l'adaptation ديالنا في وسط الماتش تكون عندنا le plan ديالنا. الدراري الصراحة كانوا extraordinaires في هذا le plan، فهموا كلشي اللي كنت باغي، تبعوني حتى الاخر، حتى ال demi-finale. les choix ديالي كانوا معايا وتقاتلوا، وهذه اللي كيهمني هو le plan il était respecté à la lettre، وحمد لله normal في les objectifs. بحال انا la prochaine Coupe d'Afrique خصني نمشي لل demi-finale وكتبان لي normal، ولا ما درتهاش خصني نمشي في حالي. donc voilà، شكرا للواحد. انا كنجي مع la mentalité ديالي، مع le style ديالي. الفرقة اللي كانت مع واحد يمكن كان 50% اللي جاو هاد la Coupe du Monde ما كانوش، اما حكيم زياش، اما مزراوي، اما صابيري، اما زاروري، اما اقنوس، اما شديره، اما حمد الله، نقدر نزيد. donc ماشي نفس فرقه، mais l'ossature كان خصني نخليها، بحال السايس، بحال اكيرد، بحال اشراف. voilà، on a essayé de faire un mix. اللي مهم ماشي اللي حطيت انا، اللي جيت مع l'envie ديالي، مع la mentalité ديالي، والدراري تبعوني. وفحال اللي كنقول، اللي مهم هما اللاعبه ماشي المدرب. اللاعبه اللي حطوا الاضافه، هما اللي كانوا باغيين، هما اللي تقاتلوا. انا فرحان بزاف ملي كنشوف زياش، بوفال، حكيمي، لعب يمكن blessé la compétition كامله، مزراوي، سايس، كيتقاتلوا على ال tenue هادي. ويمكن هادي اللي كنت باغي نحطي لهم، هاد الروح ديال الرايه. كان خصو يمكن غير مغربي يحطيها لهم باش يفهموا ملي كيلعبوا مع المغرب خصهم يحطوا اضافه ويموتوا على ال tenue، وفهموها وحطوا الاضافة اللي كانوا خصهم يحطيو. وهذه الفرحة الكبيرة اللي عندي معاهم، الحمد لله. les groupes كان l'objectif ديالي وديال groupe، وفحال اللي قلت لهم ملي كنت كنسافر، اللي غيجي باش يلعب غير 3 ماتش ويكون فرحان يلعب Coupe du Monde، هذه سالات مع المنتخب. خصنا نكونوا ambitieux. اللي غيجي يشوف غير واش غيلعب ويقول ال manager ولا السمسار ديالو شفتي لعبت Coupe du Monde ويكون فرحان، خصنا نقضيو بهذا الشيء. وفهموها، فهموها حتى هما، جاو بديك l'envie وبديك l'objectif ملي غنخرجوا بال groupe. بالحق l'expérience ديال 2018 وديال les compétitions بحال 98 كنت باغي نحيدوها، ديك هادي كتخرج من ال groupe وكتقول راني مظلوم، وحنا فرحانين وشفتي واللي داروا لنا، كنا نقدروا ندوزو، لعبنا مزيان. هذه كان خصنا نبدلوها في le mindset ديال اللاعب المغربي، وحتى ديال الصحفي المغربي، وحتى ديال الجمهور المغربي. حنا ملي دخلنا مع كرواتيا، اول حاجة اللي فكرنا هي ما نخسروش، parce que خصنا نكونوا بالروح الماتش الثاني والماتش الثالث. قبل كنا كندخلوا في les compétitions في 94 ولا 98، واخا داروا التعادل، الحق ما خصناش نخسروا في les poules، ونقضوا بحال الفراقي européennes، نعرفوا كيفاش نقضيو الغرض باش ندوزو les poules. وملي كطيح مع le vice-champion du monde وما خسرتيش، انا كان كيبان لي ملي خرجنا من هذا الماتش في المغرب غيفرحوا. bon، الجمهور فرح، حق شي صحفيين واللي كيصحاب لهم كيفهموا في الكره خرجوا قالوا علاش ما زعمش، علاش ما لعبش كره. donc مزيان، حتى هادي غيتعلموا، فحال انا كنتعلم كمدرب، غيتعلموا مرة اخرى في les prochaines compétitions باش دوز خصك تدخل، فحال اللي كنقولوا tu montes en puissance. وحنا هادشي اللي درنا، on est monté en puissance، كرواتيا، من بعد بلجيكا، كندا، اسبانيا، البرتغال. donc انا كنتعلم، حتى بزاف الصحفيين غيتعلموا من هاد l'expérience باش مرة اخرى هما يستناو حتى تسالي la compétition قبل ما يهضروا، ويحترموا اللعابه بعدا، parce que هما اللي خصهم يحترموا، parce que داروا un grand match مع كرواتيا. ما بين الرسائل اللي كذلك اللي شهد على العالم، وهي ذاك اللقطات مع الام ديالك، اللاعبين كذلك مع الوالدات ديالهم، وانت كنتي ديما كتركز على هذه النقطة هذه، رضا الوالدين، النيه، مجموعة من الامور اللي خلقات واحد الجو ايجابي داخل المنتخب الوطني المغربي، وعطات كذلك ذاك الاتصال مع الجمهور. واش اصطحاب اللاعبين الامهات ديالهم وهذه الرسائل، هذه الامور كان مخطط لها منذ البداية باش نشوفوا المنتخب الوطني المغربي كيبعث رسائل للعالم ككل؟ لا، شي حاجة اللي الصراحة حتى الجامعة والرئيس فوزي القجع عاونا بزاف. هادشي في الاول ما كناش عارفين واش غنجيبوا les familles ولا لا، ودرنا بزاف اجتماع باش نديروا le bon choix، وفي الاخر اكدنا ملي حنا surtout في la mentalité ديالنا حنا المغاربة خصنا نحسوا ملي العائلة ديالنا قريبه، on a besoin de la famille، اما الوالده، اما المراة، اما الاولاد، parce que يمكن الغلط اللي درت، هضرنا بزاف على الوالده، بالحق ما خصناش نساو ملي كاين حتى المراة اللي تا هي مرة مرة كنساو ملي الراجل عنده المراة حتى هي كتعاون الاولاد، وحنا جمعنا كل شيء، كان الاولاد، كانوا المراه، كانوا الوالدين ديالنا. ومور ماتش جات هاد الروح، جات بوحدها، سبحان الله، كنا كنساليو كنمشيو نشوفوا الوالدين ديالنا باغيين يدخلوا معنا لل terrain، حتى المراه الجواجه ديالنا حتى هما كيدخلوا، الاولاد، شفتوا الولد بونو، وهاد الجو تا هو عاون بزاف. وهو المغرب ديالنا، المغرب هو عائلة بحال اللي كنقول، كنبغيو نتجمعوا، كنبغيو نشوفوا الوالدين، كنبغيو نجلسوا مع les enfants، donc voilà، مزيان. انا بانت لي ورينا واحد l'image اللي positive ديال المغرب، ورينا ملي المغرب bien sûr كاين les hommes، الحق كاين aussi les mères، كاين les femmes وكاين les enfants. و je pense aussi، avec tout le respect que j'ai، je pense que l'avenir du Maroc، إن شاء الله، غيتبني حتى ب les femmes. شفنا حتى le football féminin داروا la finale de la Coupe d'Afrique. Je pense qu'on est avant-gardiste في l'Afrique et c'est extraordinaire اللي كيطرا في المغرب، ديك l'énergie، et ان شاء الله que justement les femmes تا هما يعطونا une énergie، اما في الخدمه، اما في les ondes positives، والوالدين والولاد والشاب المغربي يزيد القدام مع كاملين. On n'est pas que les hommes، il y a les femmes، il y a les mères، il y a وليد الركراكي، سي وليد، اهلا وسهلا بك. بس السلام عليكم. سي وليد، 4 ديال الشهور شديتي المنتخب الوطني المغربي وسط واحد زخم من الاحداث، انجاز تاريخي، المركز الرابع، مجموعة من الاكراهات كذلك قبل انطلاق المونديال، توشيح ديالك من طرف صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله بدرجة قائد، وسام ملكي، استقبال جماهيري اسطوري، مجموعة من الاحداث، مجموعة من الصور عشتيهم في ظرف وجيز 4 ديال الشهور. كيف عشتي هذه المرحلة هذه؟ اول حاجة واحد فرحه اللي ماشي غير كبيرة ملي سيدنا الله ينصرو يقبلك في القصر مع الفرقه، وكتشوف هذا الشعب اللي يفرح معنا، ما كناش كنحلموا به في الاول الصراحه، ما نكذبوش. donc voilà، بغيت نشكر سيدنا على اللي دار على الكره المغربيه، اللي كيدير على البلاد، حتى انا واحد ال moral اللي كبير في هاد Coupe du Monde، مع ملي خرج الشارع مع الشعب يفرح في هاد الماتشات، ملي كان كيعيطنا يموتيفينا، حاجة اللي ما كناش كنحلموا بها. والحمد لله بحال اللي تجمعنا الشعب كامل باش نديروا هذه الاضافه، وهذه فرحه كبيره، surtout اللعابه اللي حطوا كل شيء في ال terrain. هنا كيبان لك الشعب كيبغي المنتخب ديالو، كيبغي بلادو، كيفرح ملي كيشوف بلادو الرايات طالعه. وهذه اللي وصلنا لهم الدراري ملي كانوا كيلعبوا، ديما يفكروا في الشعب، يفكروا في الناس اللي كيتبعونا، باش يحطوا le maximum، باش ما تكونش عندنا شي regret في الاخر نقولوا ما درناش ولا كنا نقدروا نديروا. وهادشي اللي كان كيامنا ليه، والدراري صراحة تقاتلوا، حطوا le maximum باش يفرحوا هذا الشعب، والشعب رد لنا. هادو اللي سافروا في قطر باش يعاونونا، ستاد كانوا كاملين معمرين بمغاربه، ولا كنتي حليتي جوج ستاد في قطر كانوا يعمروهم. الجامعه، الخدمة اللي دارت باش الشعب يجي يسنى الجمهور، donc voilà، c'était magnifique. وعشنا واحد الشهر اللي عمرنا ما غاديش ننسى، اما اللاعبه اما الجمهور. والخدمة ديالي وديال staff في هذا الوقت. كان خصنا نديروا le maximum باش نربحوا الوقت. سافرنا بزاف، درنا بزاف ديال les meetings مع les réseaux، مع دابا les nouvelles technologies. درنا بزاف meetings Zoom، la cellule vidéo خدمت بزاف باش تعطينا le maximum d'informations باش نقدروا نزيدوا القدام، باش نكونوا موجودين في هاد la compétition، نطلعوا الراية ديال المغرب. والحمد لله، الله ما خيبناش، درنا شي حاجة اللي عمرها ما دارت اما في les poules، première équipe africaine اللي عندها 7 points. سالينا الاولين في ال groupe ديال la mort، بحال اللي كنقول، كان عندنا بلجيكا وكرواتيا وكندا. شرفنا المغرب، شرفنا l'Afrique، شرفنا البلاد العربي ومسلمين. donc voilà، c'est un travail اللي ماشي غير ديال 4 شهور، 5 شهور. الجامعة خدمات depuis longtemps، سيدنا حتى بزاف les moyens. c'est aussi la réussite ديال la politique ديالو في ال sport وفي الكره، مع l'académie، مع les installations، مع les stades، مع هذا le centre هذا اللي يمكن احسن في العالم. والحمد لله، كتبان ملي كان الخدمه، ملي كان الصبر، ملي كاملين كنتجمعوا، كاين اضافه، والحمد لله. انا سهل السؤال اللي قلت لل staff ديالي: واش درنا شي غلط؟ واش كان شي لاعب اللي خلينا برا groupe اللي كنا كنقولوا ولا كان هذا غنديو ال coupe du monde؟ باني ما كانش شي لاعب اللي كان غيربحك الماتش بوحدو. اللي جابنا هاد ال demi-finale هو ال groupe اللي اخترت انا مع ال staff. هاد ال groupe هو اللي تجمع، هو اللي تقاتل، هو اللي كاينين ما كانوش لاعبين وحطوا الاضافة في ال vestiaire وحطوا الاضافة في l'entraînement، وملي كانوا كيدخلوا 5 دقائق كانوا كيتقاتلوا. donc هو هاد ال groupe اللي وصلنا لل demi-finale. maintenant les regrets ماشي des regrets، بحال اللي كنقول، اللي كنشوف هي خصنا نديروا le bilan ديال هاد l'expérience، علاش ما قدرناش نمشيو la finale، شنو les petits détails اللي خلينا في الطريق، باش ان شاء الله la prochaine compétition، اما ال coupe d'Afrique اما الكاس العالم ان شاء الله في le futur ولا تاهلنا، ما نخلوش هاد les détails يخسرونا. بالحق هادي خصنا دابا نرتاحوا، خصنا نجلسوا، اي واحد في ال staff ديالي ولا حتى في الجامعة ولا حتى انا، غنديروا ال bilan، ومن بعد ملي غنديروا اجتماع ديالنا ان شاء الله dans 3 4 semaines، نشوفوا اللي نقدروا نزيدوا في هذا المنتخب وفي الجامعة باش نزيدوا القدام، باش ان شاء الله dans le futur نقدروا نديروا des titres. نعم.